قوه. ابو جاسم معصب، يقول مو بكيفهم يدخلوني ال group. قلت له اي group؟ قال group الواتساب مال الدوام. قلت له زين وليش معصب؟ عادي. قال انا ابي الفكه من الدوام، هالدور يدخلوني group هم. يقول انا بعد ما علي قاصر group ات، انا من كثر ال group ات اللي عندي لو انزل انتخابات امريكا الوسطى انجح. يقولوا بعدين انا يبا مو مشفر، انا اخاف اطرش شيء بالغلط اتفنش. يقول انا 6 مرات اطلع من group اهلي والسبه مطرش هياتم. قلت له زين يبا ترى group ات الدوام العادة ساكتين، ما يطرشون الا الشيء اللي يخص الدوام. قال ادري، بس قال احنا اللي عندنا عاد شافه كل صبحيه يطرشون حق المدير صباح الخير، صباح الامل، صباح الهمبه. يقول وانا اذا ما طرشت شيء من الفرضه اطلع كني البطة السوداء. قالوا ويا ليت عاد يطرشون شيء مهم بال group، ما غير لو سمحت ابو جاسم باكر يجيب لنا وياك فطاير جبن وزعتر وكثر اللبنة، يعني بالله ايش حقه نحط group حق اللبنة. قلت له زين اطلع من ال group، قول فيني توحد. قال يبا ما اقدر، اخاف لا طلعت من ال group ينقلني المخزن، عاد هناك صدق يصير فيني توحد. يلا يلا.